مشاهدي قناة بوان ديزاد، أهلا بكم أينما كنتم. الشاب الجزائري المدعو ريفكا يبدي رأيه حول قضية الفتاة السائحة الفرنسية التي تعرضت للتحرش من طرف شاب جزائري. عباكم ما عندي اختي، ماني مزوج، mais كي راني نقرا في les commentaires، les messages اللي لحقوني، ربي يكون معاكم، surtout البنات، اقسم بالله غير ربي يكون معاكم. واحد باش يقول لي وعلاش هي تخرج برا؟ دوك المراه ما تخرجش برا. وهكذا كان رد الشاب الجزائري ريفكا على الفئات التي ترى بأن ليس للمرأة الحق في ممارسة حقوقها بشكل كامل. تسمى انا يما خدمت 26 سنه في la banque، نولو في العقليه تاعو هاد الانسان يما ما تخدمش. لو كان يما 26 سنه وهي قاعده في الدار ما تخدمش، ولا les profs كاع اللي قراونا ما يخرجوش، prof تاعي تاع français، تاع anglais، اللي قراونا، les médecins. وقبل نهاية الفيديو شاهدوا هذا المقطع لريفكا وهو متواجد حاليا رفقة صديقه في إيطاليا. عندك مرتك هي تحتها في كوزينه، اي طيب لك omelette بال saumon parce que انت لاباس بك، تنوض دير قهوه bien pressée، تفتح الطاقه تسمع هذا الصوت، دور واش تشوف؟